السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم من جديد في سلسله ديال لي فيديو كنقدم لكم concernant la formation pour utiliser et manipuler Sage sans comptabilité. بالنسبه للناس اللي اول مره غادي يشوفوا لاشين، ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتبارطاجيو مع لي زامي ديالكم. وبالنسبه للناس اللي كيتبعوا هاد لا فورماسيون، اول فيديو راه شفناه الحصه اللي فاتت وشفنا كومون كريي ان فيشي كونطابل. في هاد لا فيديو ان شاء الله nous allons voir comment créer le plan comptable général marocain. Donc في le plan comptable ديال Sage comptabilité كنجيو لا structure كنلقاو هنا بلان كونطابل. فاش كنكليكيو عليه كنلقاو البلان كونطابل خاوي. علاش؟ لان درنا لو باراميتراج بالنسبه للا فيديو اللي شفناه من قبل في واحد ليطاب قلنا نو لو باراميتراج سوغا ديفيني مانيولمون. يعني هاد في هاد الفيشي اللي غادي ندخلوا ليه ما غاديش نلقاو فيه حتى شي حاجه زعما بري ديفيني اللي غتكون ديجا انتيغريه فيه. لو اننا ما درناش هذيك ليطاب ديال خلينا مثلا هذاك لو فيشي اي سوغا كريي اوتوماتيكمون، غادي نلقاو هنا لو بلان كونطابل فرونسي. مي حنايا بغينا نخدمو لا كونطابيليتي ماروكان اي با كونسيكون اون اورا بوزوان دان بلان كونطابل ماروكان. هنا فاش كنكريو باش نكريو لو بلان كونطابل كنكليك على ستركتور، كنجي لبلان كونطابل، كنكبر هاد لا فونيتر. دونك لا غادي نجي ندير بوطون دروا وكندير اجوتي ان نوفيل اليمون. فاش كيجي كندير هاد اجوتي ان نوفيل اليمون كيعطيني هنايا لو نيميرو دو كونت وهنا لانتيتولي دو كونت. Supposons que maintenant je veux créer un compte de client, donc c'est 3421. كنجي هنايا غنكتب كليون كما مكتوبه في البلان كونطابل هكذا، كندير سويفون وكتطلع لي هنايا 3421 كليون. هاد 4 الاصفار هو فاش كنا كنكريو لو فيشي كونطابل درنا لارجور ديال لي كونت جينيرو درنا 8. دونك الا كان عندي ان كونت فيه 4 ديال الارقام غيزيد لي 4 الاصفار. الا كان عندي مثلا سيبوزون كو 2300 باردون، مثلا عندي هذا الكونت هذا سي ان بوست سي ان كونت اون ميم طون اللي هو ماتيريال دو ترونسبور دونك الا درت هكا غيزيد لي 5 الاصفار. هنايا ندير سويفون غيزيد لي 5 الاصفار باش يكمل لي هذاك لارجور ديال لو كونت. فمارش دونك اي كونت بغيت نكريي غنكريي بحال هكا وكندير سويفون وكيفاليدي ليا. مي انا جو بو با كونتينيي دو سيت مانيير لا، ميمكنش نكريي البلان كونطابل كامل بهذه الطريقه هذه، سينو غادي ندوز بزاف ديال الوقت. دونك غادي نشوفو كومون importer le plan comptable d'une manière automatique من ان فيشي اكسل. غادي نجي هنايا عندي ان فيشي اكسل هو ديال لي فيه البلان كونطابل. دونك عندي لي كونت وعندي لانتيتولي ديال لي كونت، بلان كونطابل كامل مجموع هنايا. فوالا دونك غادي نرجع لللوجيسيال نحاول نسوبريمي هاد لي كونت اللي ديجا كرييت. دونك هنايا ندير سوبريمي ونسوبريمي هاد الاخر. فوالا دونك بور سو فير كنجي الفيشي كنكليك على فورما امبور اكسبور باراميترال. هنايا نحاول نجي للبيرو ونحط هاد الفيشي هنايا فورماسيون كونطابيليتي. هنا كندير نوفو وهنا نسميه مثلا بي سي بلان كونطابل، كندير اونغوجيستري. هنا باش كندير اونغوجيستري كيعطيني هاد لا فونيتر. شنو تيقول لي اشنو بغيت نامبورتي هاد البلان كونطابل اللي سميتو انا بي سي. شنو هما لي تيب دو دوني اللي تيكونوا في هاد البلان كونطابل؟ بيان سور سي با دي زيكريتور كونطابل مي il s'agit دي كونت جينيرو. كنكليك على كونت جينيرو، هنا عندي numéro de compte كندير insérer، كنجي l'intitulé كندير insérer، كنجي le type de compte كندير insérer، وكنجي le type وكندير insérer. فوالا من بعد كنكليكي في هاد type
كندير propriété donc le type c'est GD c'est le général type détail en général c'est GD كندير OK وكنجي le type de compte كندير propriété هنا le type c'est général c'est pas analytique كنكتب هنا G وكندير OK كنجي l'intitulé هاد المره كنكليكي في intitulé وكنجي للبارتيكولاريتي هنايا l'argent نخليه délimité je clique sur oui وكنجي مثلا هنا في الديليميتور ديال لي شون وندير point virgule غنشوفوا هاد point virgule pourquoi صافي غنسد هاد الباط دو ديالوغ maintenant غادي نجي لهاد البلان كونطابل دونك هذاك الشيء اللي انسيريت لو كونت والانتيتولي و لو تيب دو كونت اللي فيه جي وهاد جي دي ديال لو تيب دونك je vais sélectionner mes données en sélectionner غير من هنايا ما نسيليكسيونيش هذيك la première ligne donc tel le premier compte tel le dernier compte je vais mettre sélectionner tel هنايا وندير CTRL C CTRL C d'abord غادي نجي لهاد الفيشي اللي حاط فيه هاد لي دوني ديالي غنكليك بالبوطون droit ونانسيري واحد document texte غادي نسميه plan comptable marocain فوالا نحل هاد الفيشي وندير CTRL V دونك هذاك الشيء اللي هزيت من الاكسل هو كوبيتو ودرت ليه كولي في هاد الفيشي تكست après qu'est-ce que je vais faire je vais remplacer هاد l'espace ديال tabulation غندير CTRL V CTRL C ونجي l'édition وندير remplacer je vais remplacer هاد l'espace par هاد البوان فيرغول وندير remplacer tout فاش كندير remplacer tout كنلاحظوا بان هادوك لي زيسباس كاملين اللي عندي ما بقاوش عندي راه تغومبلاصا وغادي نسد هاد الفيشي وندير enregistrer هو هذا maintenant qu'est-ce que je vais faire je vais cliquer sur fichier قبيله درت format import export paramétrable دابا غادي ندير importer qu'est-ce que je vais importer j'ai la possibilité d'importer soit un format CSG soit un format paramétrable جوج الحوايج يا اما format CSG اللي كتكون كنامبورتيها ديريكتومون من ان فيشي لان فيشي اولا واحد الفورما اللي باراميترابل اللي انا كريتها من هنايا دونك غادي نكليكي على فورما باراميترابل فاش كنكليكي على فورما باراميترابل كنمشي لهداك الفيشي اللي سميتو انا فورماسيون هذاك الدوسي بلوتو اللي سميتو انا فورماسيون كونتا هذاك بيسي الاول اللي كرييت كندير بيسي وكندير اوفغير وهنا تعطيني الفورماتكس هذيك الفورماتكس اللي كريتها اللي هو هذا بلان كونطابل ماروكان وكندير اوفغير تسنى l'importation la procédure est terminée voilà نكليك على اوكي ونجي ندير structure plan comptable voilà ها هو le plan comptable il est totalement importé donc c'est pas la peine انني نكتب كل كونت بوحديته فوالا من بعد الا كان عندي شي كونت مثلا ان كونت ديفيزيونير ولا شي حاجه مثلا بغيت نزيدو مثلا سيبوزون كو سي 3455 هذا سي ايتا تي فيا ريكيبيرابل الا كان عندي مثلا شي كونت مثلا ان سو كونت ولا ان كونت ديفيزيونير اللي بغيت نكرييه راه ندير ديك الساعه بوطون droit وندير اجوتي ان نوفيل élément ونزيد هنايا دونك هنايا ça va pas me poser un problème puisque la majorité des comptes ou la totalité des comptes qui sont inscrits sur le plan comptable ils sont là donc voilà ما تنساوش تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم si vous avez des questions خليهم لي في لي كومونتير ديالكم الا بغيتو d'autres vidéos على d'autres choses غادي نحاول ان شاء الله نكملوا لا فورماسيون دونك شاك فيديو راه غادي يكون فيها اون ديمونستراسيون على واحد الحاجه وانتم خاصكم شي حاجه سبيسيفيك خليوها لي في لي كومونتير والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.